فيلات حي إليغ أكادير، حي هادئ ومتميز من أجمل الأحياء بمدينة الإنبعات أكادير. السلام عليكم وأهلا بكم إلى فيديو جديد من قناتكم أهلا أكادير. في إطار مواصلة التعريف ديالنا بمدينة أكادير وأحيائها، غادي نتلاقاو اليوم مع هذا الفيديو الجديد عن حي إليغ في أكادير. هو واحد من أجمل الأحياء بمدينة الإنبعات، تعتبره البعض من الأحياء الراقية في المدينة، لكن ماشي هو الوحيد فقط، كاينين أحياء أخرى مثل حي الإقامة والحي السويسري. موقع حي إليغ، الحي جا في الشمال الغربي لأكادير، حدا الحي المحمدي على الطريق الوطنية رقم 1 اللي جاية من المرسى في اتجاه تيكيوين ويتملون، وهي الطريق المعروفة بين الناس ديال المدينة بطريق مراكش. الحي جا قريب من المستشفى الجهوي الحسن الثاني، وهاد الصورة من جوجل مابس تتبين مكان تواجد الحي بالضبط. في الصورة تيبان مكان حي إليغ حدا الحي المحمدي، كما تيبان لينا اتجاه المرسى حتى لتغازوت وحتى للصويرة، وحتى اتجاه تيكيوين حتى ليتملون وغيره. حي إليغ في سطور، تيتميز حي إليغ بكونه منطقة سكنية فيها فيلات كبيرة المساحة. أهم حاجة نقدروا نقولوا على هذا الحي أنه حي هادئ جدا، حتى حاجة ما تتشوش راحة السكان لا بالليل ولا حتى بالنهار. في الحي تنتلاقاو مسجد كبير، مؤسسة تعليمية خاصة ابتدائية وثانوية، سوق ممتاز، سوبر مارشي، وكاينة مؤسسة الآفاق للتحضير البكالوريا والدعم التربوي. وقريب غادي يكون افتتاح مصحة طبية خاصة جديدة في حي إليغ. العروض العقارية في حي إليغ، الأثمنة ومعلومات أخرى. باش نذكركم الأثمنة اللي غادي نقدموا في هذا الفيديو، الهدف منها نعطيكم فكرة على الأسعار والمساحات وبعض التفاصيل بالحي، وزيارة عين المكان تتبقى دائما ضرورية. البقع الأرضية في حي إليغ، كما سبق وشرت لكم، الفيلات في هذا الحي تتميز بمساحتها الكبيرة إلى الكبيرة جدا. وبالنسبة لتمديد إليغ واللي تيتسمى أيضا فيلات الحي المحمدي، فتيتميز بوجود فيلات متوسطة المساحة إلى كبيرة، وراح سبق لنا صورنا فيديو خاص على هذا الحي، غادي تلقاو في مربع الوصف وفي أول تعليق. أما حي إليغ فكاين فيه مساحات أرضية مختلفة خاصة لبناء الفيلات، تتراوح عموما ما بين 900 متر مربع و 1200 متر مربع حتى ل 2400 متر مربع. أما ثمن المتر مربع فتتراوح ما بين 4000 درهم و 5000 درهم، وتيختلف ثمن المتر المربع على حساب المساحة والموقع وعدد الواجهات. وعموما نقدر نقولوا أنه كل ما كانت المساحة كبيرة كل ما ثمن المتر مربع تقل. وهذه بعض الأثمنة: بقعة أرضية مخصصة طبعا لبناء فيلا بمساحة 1900 متر مربع، ثمنها هو 4,400,000 درهم، أي 440 مليون سنتيم. بقعة أرضية بمساحة 1100 متر مربع، ثمن ديالها 3,960,000 درهم، أي 3600 درهم للمتر مربع. الفيلات في حي إليغ، أما المساحات ديال الفيلات في هذا الحي فهي أيضا تختلف، وهذه بعض الأمثلة عليها. مثلا فيلا سومي فيني بواجهتان بمساحة 375 متر مربع، بطابق أرضي وطابق علوي R+1، بالحديقة والجراج وطابق تحت أرضي سوسول، تلقوها ب3,450,000 درهم، أي 345 مليون سنتيم. فيلا بمساحة 1800 متر مربع بثلاثة الحمامات والدوشات
و5 الغرف كبيرة وسطح وجراج ومسبح وحديقة وصالون مغربي ومطبخ مجهز وتسخين مركزي وغير ذلك من التفاصيل، حتى لقاوها ب10,600,000 درهم، أي 1,060,000,000 سنتيم. فيلا ديال 1000 متر مربع بتفاصيل قريبة للفيلا السابقة تلقاوها ب9,500,000 درهم، أي 950,000,000 سنتيم. إلى هنا تنتهي التعليق ديالنا على هذا الفيديو، تنتمنى يكون مفيد لكم. غنخليكم دابا مع هذه المشاهد الإضافية باش تعرفوا على الحي أكثر. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.